اهلا اهلا فيك. كيفك؟ الحمد لله تمام. تعرفين عن نفسك بليز؟ اسمي شمة حمدان من الامارات. اهلا وسهلا. اهلا فيك شمة. شو بدك تسمعينا اليوم؟ بغني خليجي بس. اغاني انت مألفتيها ولا معروفة؟ معروفة. تفضل. زمان وش في ديا كنت انا اشكي لك حبيبي من جروح اللي فيا كنت انا اشكي لك حبيبي من جروح اللي فيا ويا لا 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 يا لا لا ويا لا لا يا لا يا لا لا غرق دمك كنت في عيني ضمك واتغزل بك واسهر قول اني ما همك يا برودك والله دمك كنت في عيني ضمك واتغزل بك واسهر يا لا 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 يا لا لا ويا لا لا يا لا يا لا لا غرق الغرقان اكثر. ما شاء الله عليها. منبلش برأي علي. والله أنا شفت صوتك يا شمة هيك نقي وصلتي لنا الأغنية الخليجية بطريقة كتير واضحة لنا. حبيتك، حبيت ادائك، حبيت الشو تبعك كثير. ثانك يو. ناصر. انا يا شمة اشوف النقص الكبير في الاصوات النسائيه في الاغنيه الخليجيه. انا اعتقد انت الصوت الواعد في الاغنيه الخليجيه مستقبلا. صحيح. ما تقصر. الملفت انه عمرك 17 سنه، يعني بعدك كمان كتير صغيره. صوتك بالعربي بياخد العقل وحساس وبفوت على القلب. على راسي خليجيين زي كده، يعني على راسي. علي، يعني نجوى اللي قالته صائب جدا. انا معك. انا نعم. ناصر. طبعا طبعا نعم طبعا نعم طبعا نعم ثلاثه نعم. شمه يا شمه والكل